تعالوا خلينا نجرب هذا العطر وانطيكم رايي بيه. ها ابو الحب، انت ابو الحب، بس انطيني مجال. تريد بس تديره، بس تريد تستعجل، ليش مستعجل؟ انطيني مجال. عندك حبيبه، عندك زميله، عندك صديقه تريد تروح لها وانت متواعد وياها، عطر يجنن. بس قبل كل شيء شرد منك اضغط لي على هذا ال like، اضغط لي على هذا ال like. الحب المجنون هذا بس تخلي منه حتى البنية تنجن. تعالوا خلينا نجربه ونشوف. بعد ما كمل العطر خلونا نجربه ونشوف. قبل لا نجربه اريد من عندك ثلاث شغلات، الاولى تضغط على هذا القلب الاحمر، والثانية تضغط على هذا الزائد، والثالثة تضيفني على حسابي الانستغرام، لان راح اسوي مسابقة واللي يفوز بهاي المسابقة يحصل الى عطر مخمريه ومعطر جو. لا تنسى تضيفوني على حسابي الانستغرام. يلا خلونا نجربه. للأمانة العطر كلش راقي ويستحق تجربونه، يستخدم للرجال وللنساء، وانتظروني بالفيديو الجاي. تحياتي لكم.